السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين علي بن شيخ وين يتكلم حول قضاء رياض محرز وبالرحمه عطلتهم في مراكش بالمغرب. احنا ربي يسهل عليه، الله يسهل عليه. يعني المغرب راح لفيلادلفيا، وقيل ما فيلادلفيا ولا كسموها، راح للجزر زوج ما عرفت كيما جزر مالديف، وراح فماك مليحة. كي راح لدولة عربية مسلمة ماشي مليحة، الله يسهل عليه. vacances تاعو وين يفوتو الله يسهل عليه. انا كيما يقول لك بالشيخ عجبني بهذيك الكلمة. حنايا قضية تاع سياسة تبقى مع السياسيين، حنا بمجال كره القدم. حنا كي نتكلمو مجال الرياضة، تنافس رياضي، تنافس رياضي صح. مجال تاع بيروح ال vacances بيروح منا. حنا راخر كيسموه مدور تاعنا، مدور اي مثال، مدور متزوج مع مغربية تما دارو في مغرب، يروح المغرب، يروح منا، يروح من فرنسا، من فرنسا يهود المغرب. mais كانت منا محلولة كان يقلع منا يروح يفوت الخميس الجمعة السبت يجي normal. دروك الناس متدابزين سياسيا بيناتهم سياسيا، متدابزين بيناتهم سياسيا. انا اش دخلني انايا نقول نروح نقول المدور طلق مرتك، نروح نقول البن ناصر ابن المغرب بابه جده جد جده كاع مغاربة، نروح نقول له بن ناصر عاير المغرب، هي ما تروحش المغرب، لا يروح المغرب. غدوه عمه يموت مغربي ولا جده مغربي راه في المغرب يموت، ما يهم نقولوا لا ما تحضرش الجنازة تاع جدك، ما تحضرش على الجنازة تاع جدك، ما تحضرش في الجنازة تاع جدك. مثال نقول لكم، نهار اللي كانت 35 مباراة تهدر بدون انهزامات. محرز دار في ال statut تاعو مع الشاصره في المغرب، مع الشاصره كارثة طبيعية في المغرب، مع الشاصره زلزال وقيله ولا فيضانات وكل شيء. وين قال لهم نطلب من كل العرب المسلمين ان يصلوا من اجل المغرب. فماك علاه في الاخرى على ما تهضروش ياه، فماك هدرتو. انا كيما يقول لك مع محرز راح للمغرب الله يسهل عليه، بالرحمة فانيك راح المغرب. رشيد غزال كان في المغرب هود الراخر جا داير تربص تاعو. رشيد غزال فين كان في المغرب؟ oui ou non؟ واو لا. نقولوا لادم الوناس طلق مرتك مغربية، طلقها مغربية، طلقها مغربية. بركاونا جماعة شوية احترام وشوية منا، واحترموا العقول، احترموا العقول. حنا ما شفناش، انا ما شفتش عند ربي نهضروا صح، الاعلام الرياضي ما شفتش الاعلام الرياضي تاع المغرب هضروا على كيسموه على بالماضي باللي قال اللي راهم في ال coupe du monde ما يستاهلوش وحنايا خير منهم وانا كاع ربحتهم. قلت ما هضروهاش. انا الاعلام التونسي شاهدته هضر هاد الهضرة، عسوه وهدرها، وزادوا طرحوا السؤال على المدرب تاع غينيا استوائيه اللي ولا يستهزأ بينا فانيك. شوف كيفاش نسمعوا عمي علي بالشيخ اللي هو صريح. ناس يبغوا يديروا به ال buzz، يلعبوها رجاله يعايروه، زعامه وطنيين هما كاع ثقب. هذو تاع اليوتيوب اللي نعرفهم كاع ثقب، نعرفكم باللي ثقب كبار، قعر كبار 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 كبار. وين بالشيخ وين هدر حاجة normal راح يدير vacances تاعو من حقه. محرز عطى نقاط مع المدرب، يا خويا جيب عوار، رد ديرور، جيب منا باش نخدمو باش نولو نربحو، ما نقعدوش مع العجايز. دروك محرز يشوف بلي واحد كيما بن عمري éliminé خويا. واحد كيما بونجاح مكاش، عطاوها له في السماء ما مركاها، في الارض ما مركاها، في الوسط ما مركاها، عطاها له تحت، بقات غير يقول ما طوالي سونتيرا ما مركاهاش. نتا محرز يعطيك في passe، روح marquer، تضربها، تضرب في كراعك مرة ولي ودور تولي تعاير فيه، تقول له هذه شتي لا. نسمعوا. المروكان، نروح المروكان، نروح نجوز les vacances، ورا المشكل. Le peuple marocain c'est notre frère، c'est nos frères، خاوتنا في اي حاجه. تبقى امور سياسيه، نطلبوا ان شاء الله الامور تحسن كاع منا القدام. ان شاء الله. Pour les deux pays هذه خليوها بجهه، واللي الاخرين les gens civils ماشي بالرحمة والاخر، واش عليه يجوزوا في مراكش؟ اما انت capitaine ما لازمش يجوز les vacances في مراكش. Le capitaine de l'équipe nationale كاين بن رحمه راهو في المغرب، غزال راح للمغرب. ولكن كقائد المنتخب الوطني في امور سياسية احنا ما ندخلوش فيها، العلاقة بين المغرب والجزائر، قال كيفاش محرز يروح يقضي عطله تاعو وهو capitaine de l'équipe nationale في مراكش؟ فين يروح؟ Importante ممكن كان راح ي serrer les dents، يعني يزير ويدير un sacrifice ويحضر لهذه المواجهه، لكن في نفس الوقت يقول بانه مريض وفيه تقرير طبي. علي بن شيخ، هل اقنعك هذا الكلام؟ لا. لم يقنعك. يعني مباشرة؟ لا، انا je respecte ce qu'il dit، احترم الكلام تاعو، ولكن انا ما قنعتش. انا ما نامنش بلي راهو مريض وراهو blessé. انا شفت محرز ال dernier match اللي لعب 60 minutes ما وخرجوا comme كيما موالف يدور غوارديولا l'équipe، وفي la fin تاع كي خرجوا champions، ال démarrage اللي دار ويجري وفرحان وكلش. Donc انا ما نامنش بلي محرز مريض. على ما جاش حسب رايك؟ ها؟ على ما جاش؟ انا وليت نخافك، قبل ما يجيش قلت لنا باللي ما راحش يحضر. دولور قلت لنا وتكلم مع الناخب الوطني قبل الجميع، هذه ناكدها حصرية من عندك، قلت لي دولور تم كان في حديث، راح نوصلوا لدولور من بعد. اعتزاله دوليا، ممكن انه يعتزل دوليا، ايش رايك؟ هذيك ممكن، peut-être que نحيوها نحيوها نحيو peut-être، بصح انا غير نحيو ولا ما والله ما على بالي بعد حتى واحد. استع ربي. Peut-être يعتزل كما راك تقول ممكن، ولكن المشكل ماهوش هنا. انا قلت لك ما نامنش بلي راهو مريض. انا pour moi راهو en bonne santé، وان شاء الله يقعد tout le temps en bonne santé. فيه راح يجوز les vacances وين هو حاب. وين يحب. Ça c'est son problème. الله يسهل عليه. البعض مش انت مش بلاطو تاعنا، كاين اللي يتكلم قال لك كقائد للمنتخب الوطني، c'est le capitaine de l'équipe nationale، كاين بن رحمه راهو في المغرب، غزال راح للمغرب، ولكن كقائد للمنتخب الوطني في امور سياسية احنا ما ندخلوش فيها، العلاقة بين المغرب والجزائر، قال كيفاش محرز يروح يقضي عطله تاعو وهو capitaine de l'équipe nationale في مراكش؟ احنا ما تكلمناش على هذا الامر، هذا الشيء شغله يجوز وين يحب. كاين اللي يتكلم. واش عليه؟ تسمى انت capitaine ما لازمش يجوز les vacances في مراكش، بصح اللي ماهوش capitaine او civil، هذا ولينا في العسكر، او civil جوز لنا في العسكر هنا، واللي الاخرين les gens civils ماشي بالرحمة والاخر، واش عليه يجوزوا في مراكش؟ بركاونا اللي راح يجوز les vacances في مراكش. Le peuple marocain c'est notre frère، c'est nos frères، خاوتنا في اي حاجه. تبقى امور سياسيه، نطلبوا ان شاء الله الامور تحسن كاع منا القدام pour les deux pays، هذه خليوها بجهه، ولكن راح يجوز les vacances c'est valable pour lui بالرحمه، pour غدوه انت تحب تروح تجوز vacances ولا انا نروح، هذيك يصوتيو عليها هذوك العديان، او راح للمروكان، نروح للمروكان، نروح نجوز les vacances. ورا المشكل؟ المشكل ماهوش هنا pour dévier le débat، non. ايوا هذه dévier، بغاو يلصقوها في محرز كيفاش رحت المغرب باش يبدلوا واحد الامور، يعني دائما كيما امر تاع القسامة، كيما dévier والقسامة. على قلت لكم باللي كانوا جايبين ارتيتا محرز، غوارديولا محرز، ايتو قاسامه، شاف الدين عمارة اتحادية فيفا طاس، دروك راحوا المحرز مغرب ويروح يفوت ال vacances تاعو. انت تخلص عليه، انت تخلص عليه، انت تخلص عليه، راه بالطيارة تاعو خاصة تحط فوت ال vacances تاعو. من بعد déjà فاميلتو كاع، فاميليا تاع عمو كاع في المغرب، فاميليا تاع عمو في المغرب. ومن بعد وين راه ال problème؟ ما كان تا problème. الشيطان. احترموا الناس، احترموا.